السلام عليكم الاخوان. جيت للمغرب، بالضبط مدينة دار البيضاء. كيف ما كتعرفوا انا عايشه في الدنمارك، عندنا الامن وعندنا يعني بزاف ديال الحوايج، لكن هنا ملي جيت هذا العام ما شاء الله تفاجات بواحد الكمية ديال الامن في المغرب، واحد الكمية كبيره، واحد الاعداد كبيرة ديال البوليس، ديال الحرس، ديال اش غنقول لكم، راه واحد الفرحة سبحان الله كتحس بها، كتحس براسك مأمن. وماشي غير بوليس اللي كيكونوا الدور ديالهم غير امن، ولكن بوليس انسانيين عندهم واحد الانسانية زوينة بزاف. طحت en panne بالطوموبيل، جاو البوليس ودفعوا لي الطوموبيل ووصلوني لبلاصه مأمنه، وبقاو كيجيو كيطمنوا عليا مرة مره. كيجيو يعني اي حاجة سولتيهم عليها كيجاوبوك، واحد الانسانية سبحان الله. فتحيه كبيرة كبيرة بزاف من عندي الامن المغربي، veramente راكم فخر لهاد البلاد. وتحية كبيرة جدا للناس اللي كتحرص على الامن ديال المواطنين في المغرب، وشكرا لكم كاملين على هاد المجهودات. يعني كيف ما كتشوفوا الشتا دابا والبرد وتبارك الله كتلقاهم واقفين، ما عمرنا ما كندوزو من البلاصة وكنلقاو يعني هذاك الشرطي بعيد على البلاصة اللي خاصو يكون فيها. فشكرا لكم بزاف بزاف، وتحية كبيرة من عند مواطنه مغربية. السلام عليكم.